السلام عليكم ورحمة الله، معكم بوعكاز مراد. درت هاد la vidéo يعني بالنسبة للمقال اللي شفته sur internet و sur عيطوا لي من البلاد، قالوا لي راك درت مقال و je sais pas quoi. انا حبيت يعني نفهمكم باللي هذا كله كذب، ويعني صرات لي قصة اني ودرت كل الاوراق تاعي وراني مديبوزي une déclaration perte. وهذا الناس يعني ما انا ما عرفتش لحد الان، مانيش عارف شكون. La première chose اللي حبيت نتكلم عليها اني انا كنت يعني دوك نوريكم الاوراق بالثباتات بكلش. هذه كنت في المستشفى تاع سيد الشحمي تاع الامراض العقلية من سنة 2001 وانا نفوت، يعني باش تعرفوا المكايد تاع هاد الناس هذو. انا انسان مريض، ويعني حتى هنا في اوروبا راني نداوي. ها هاي certificat تاع الطبيب، والطبيب تاعي اسمه الدكتور صبحي. يعني تحبوا تعرفوا حتى الطبيب تاعي جاي في سيد الشحمي، اسمه الطبيب دكتور صبحي. وهذو les permissions اللي كنت نخرج من المستشفى الامراض العقلية. ونزيد نوريكم، يعني كان كثير من هاي certificat يعني de présence في المستشفى الامراض العقلية. هاي كل الأوراق، هاي شهادات، شهادة حضور أمراض النفسية في سيد الشحمي، إمضاء. يعني هذه يعني ب la date بكلش 17 افريل 2001. يعني انا من 2001 وعندي schizophrène. ونزيد نوري لكم يعني هاي اللي نفوت بها هنا في فرنسا. هذه فوت بها هنا، ودرك راني في سويسرا. يعني فوت بها في فرنسا والان راني في سويسرا. وحبيت نفهمكم يعني كيفاش صرا لي. انا صرات لي يعني تودر لي ال passeport تاعي، تودر لي الاوراق تاعي، وتودروا لي كثير من الاوراق. والصورة اللي تشوفوا فيها هذه راهي لما كنت مريض عقليا، لما كنت مريض عقليا. يعني تعرف الانسان كي يكون مريض ينسى روحه، ينسى باش يلبس. انا حبيت يعني سمحوا لي، انا عمري ما درت فيديو، حبيت نفهمكم باللي هذا الشيء هذا ما كانش منه. وراني بوزيت plainte عند فرقه الدرك هنا في سويسرا، وراهم نديروا التحريات تاعهم. وهذا الناس هذو حابين يردوني انا رأفت الهجان. انا ماشي رأفت الهجان خويا، وانا déjà je suis né، regardez je vais vous expliquer tout ça. Moi, je suis né le 22 septembre 1980. وهما في هذا المقال يقولوا je suis né le 22 septembre 1980 à Tébessa. Moi, je suis né à Oran. هالكذبة الأولى. والصورة التي تظهر في المقال باللحية هي صورة لما كنت مريض عقليا. يعني وبالنسبة يعني حتى التأشيرة، تأشيرة عندي تأشيرة مو تاع فرنسا. درك نوريكم الكذبة يعني الأخرى. هذه كذبة يعني باينة خلاص، درك نوريها لخوتي. يا الله، الفيزا تاعي اللي ديتها فيزا تاع اسبانيا، فيزا تاع اسبانيا. علاش ديت هذه الفيزا؟ لاني كنت نعمل مع شركة تاع الجزائرية للمياه، وهذه ال dessalement اللي يتكلموا عليها وكلش هذا ما كاش منه، هذه تحلية مياه البحر و je sais pas quoi. ودرك à la suite دوك تعرفوا واش كاين واش ما كانش، لاني يعني عرفت باللي هذو ناس يحوسوا على يحلوا باب بواحد بانسان مريض. انا نفهمكم باللي هذ الناس هذو اللي راهم يسمعوا فيا اللي داروا لي هذا ال coup، غادي تشوفوا la fin تاعكم كيفاش دايرة. وانا انسان جزائري ابا عن جد، بابا جزائري وجدي مجاهد توفى رحمه الله. ويعني وثاني الناس اللي داروا les commentaires هذوك نقولوا حنا c'est vrai. انا ثاني كون قريت كيما هكا واحد يقول لك عميل je sais pas quoi مخابرات وما على باليش واش من مخابرات. انا ما على بالي لا بهذو المخابرات اللي راكم تحكوا عليهم، ولا بهذا. وهذا احمد كرومي، انا غير كي خرج l'article هذا عرفت بلي واحد سموه احمد كرومي ومات. وانا علاش دخلوني في الوسط؟ ولاد عمي، علاش دخلوني في الوسط؟ انا انسان مريض. ها درك برك رحت جبت الدواء تاعي، ها سيدي، ها رحت جبت الدواء تاعي، ها الدواء تاعي يا سيدي، ها شوفوا الدواء تاعي يا رباني، ها الدواء تاعي، ها الدواء تاعي، ها. هذا الدواء تاعي. وهذا الناس اللي داروا لي هذا الشيء، انا عندي كارطه 80%، غادي يكون يعني ما انا ما نبغيش نطيح، كنا نحكم هذا السيد اللي دار لي هذا ال coup، ندير فيه كراعي ويروح يشكي على روحه. وانا باش نفهمكم، انا انسان مريض، عندي schizophrène، يعني انفصام في الشخصيه. وهذا الناس هذو حبوا يستغلوني، مازال ما عرفتهمش انا. هذا الناس كون نعرفهم درك يعني تسمعوا بهم، تسمعوا بخبرهم. لكن المشكلة الان كاين راه مشات في كل انحاء العالم هذا الخبر هذا. انا انسان مريض، كلموني الجزيره، كلمتني شحال من اذاعة هذو تاع l'opposition، je sais pas quoi. انا انسان خدام على روحي وخدمت كواغطي الحمد لله، ونحوس ندخل لبلادي، وبيدخلوني انا في صوالحكم ولا؟ هام كواغطي، هاي la carte تاعي، هاي la carte تاعي، سمعتوني؟ خدمت كواغطي الحمد لله، وندخل لبلادي ان شاء الله في ديسمبر. وهذو ولاد الحرام اللي حوسوا يديروا المشاكل بيني وبين البلاد تاعي، نقول لهم دزوا معاكم، دزوا معاهم، وتحيا الجزائر وتحيا بوتفليقه. وحتى هذوك الامن العسكري اللي قالوا لي منا ومنا، قالوا لي كنت تخدم معاهم، نقول لهم تحيا نتوما، ولا لقيت بلاصة راني نجي نخدم معاكم. هيا السلام عليكم ورحمة الله. دوك نعاود ندير لكم فيديو واحد اخر. هيا السلام عليكم.